عجباتني وبغيتها للحلال. الام ديالي، حيت هو فاش جا لقى مي ما لقاش با، وكانت كتقول ليه ناري مي غيجي باك غادي يذبحني انا وياك. علاش امي شنو درت؟ قالت لك لا، يقول لك فين عرفتيه وانت مصاحبه معاه وانت كديري ليه. وليت البنات انا ما دايرة لا بيدي لا برجلي، خايفة، فهمت؟ وليت ميته ميته. كنقول لها ماي الله يهديك، واش هاد الهضرة اللي كتقولي وانا فين غنشوفو؟ واش امي كنخرج؟ قالت لك لا، هو ما كانش في الدار، يقول الله وانا طالقه لك اللعب ويرد ليا انا اللومه. الله يهديك امي الله يهديك. بعدا الراجل قالت لي خويا حنا ما عندنا بنات، قالها البنت دخلت لها الدار، قالت لي انا ما عنديش البنات، سير الله يعاونك. كنقول لك بعدا انا ما نتزوجش نتهنى من هاد القهره. كتقول لي خص باك يجيب لك عريس ولا شي واحد من العائلة فقط، ما تقوليش شي واحد يشوفك في الزنقة ويجي يخطبك وامي انا ما عرفتوش. كتقول شكون اللي قال لك باك ما يعرفش باك. المهم السيد مشى بقى كيسول، كيقولوا ديك الدار عندهم البنات، قالوا تبارك.